السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز الغاليين، كي لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير، تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم انا خارجين شوية نتمشاو انا ورضوان وفرح، نتمشاو شوية وخليكم معنا ان شاء الله. فرح خرجنا تمشى قنطت، واليوم الحد تبدل الجو شوية. فرح سبقاتني هي وبابا. المدرسة راه هي فين هي، يوم الحد كاين لا قرايه لا والو، تم لعب الكره مع الدراري، من لعب صغير الدراري صغارين صافي. في غادي نرضوان، في غادي رضوان تيدار معايا بالاشارة. الريح اليوم اصبح شوية الجو مبدل. فرح هربتي عليا وغادا مع باباك ياك؟ الدراري تيلعبوا الكره هنايا، الملعب المدرسة، هذا الملعب محسوب على المدرسة. فرح فرح متخسريش بنتي، متخسريش تقيسي حتى حاجة. عطشتي جاك عطش. الدنيا غزاله تبارك الله هنا، واللي ما عرفش البلاصة مدينة طنجه. هاد الجريدة هادي هي جاتنا هي زوين البلاصة هادي، طريق الرميلات. هاد الطريق هادي عاد مصلوحه جديدة، هادي ها هي. العمارات تحتها هما عاد مبنيين جدادين. هي هادي الطريقة اللي تتمشي للرميلات، الناس اللي ساكنين في طنجه هي هادي، راه معروفة هاد البلاصة هادي. والدراري كما شفتو هما تيلعبوا الكره. فرح هي دوري دوري فرح نشوف شعرك. اي يا فرح تيعجبوك شي بالالوان. دخلت تلعب الكره فرح؟ علاش؟ وهادي الطرامبيه اللي تتمشي للجهة ديال اللي تتمشي للرميلات، تتكون الدنيا عامرة تما. ورضوان ها هو رضوان، هو سلم على المشاهدين ديالنا. السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات، كي دايرين؟ لاباس بخير مزيانين، كلشي بخير. هضر مزيان راه الصداع كان الصداع شوية. شكرا لكم بزاف المتابعة، شكرا لكم على التعاليق ديالكم اللي كتخليونا، والله يجازيكم بخير والله يخطيكم عليا. والله العظيم حتى التعاليق ديالكم كيفرحوني وتزيدوا يحفزوني نزيد اكثر ان شاء الله يا ربي، وباقي غادي نزيد ان شاء الله. هذا وعد مني ان شاء الله، ما غاديش نتراجع وغادي نخدم ان شاء الله ونعطيكم اللي عندي وكثر، نزيد ان شاء الله نجتهد. الدعاء معايا خوتي، ربي يعاونني ويسهل عليا ويعطيني، سهل عليا ربي بشي رزيق باش نكون، والصحة الصحة وضو العوينات. عويناتي كانوا مرض والله العظيم، راني ما كنتش كنخدم في اليوتيوب، وقفت على قبل عينيا، كانوا عينيا مرضين بزاف. والله ينجيكم ونجي لكم وليداتكم واللي عزيز عليكم. والله العظيم اخوتي راني عاد درت نضادر، كانوا عينيا مرضين، كنت وقفت حتى من اليوتيوب وقفت منه، ولكن دابا الحمد لله بالفضل ديال الله وبالدعوات ديالكم دابا ان شاء الله يا ربي غادا نجتهد ونزيد القدام. والله يخطي عليا المشاهدين ديالي والمتتبعين كاملين اللي تيزيدوا معايا القدام واللي تيفرحوني، تنشكركم بزاف. يلا خوتي حنا خليكم معايا ان شاء الله حتى نهاية الفيديو. فرح يا تاكلي بنانتك، يلا كلي. يلا هاي فرح جالسة تاكل البنان، قالت خصها بنان. فرح. عتذوقي المشاهدين ديالنا ولا لا؟ يلا دابا على من كتسلمي من هاد الفيديو هذا؟ عمرتي فمك كاملين. وشكون اللي كتسلمي عليه بزاف؟ شكون اللي كتسلمي عليه بزاف؟ كاملين. ايوا انت بنتي ما بغاش دير الفرز حتى مع شي واحد. المهم الاخوات، هذا الطبيب جديد اللي فتح. الناس اللي ما عارفينش هنايا في طنجة، الطبيب اللي كان في قبل دار الشباب مستوصف الجيد. هو هذا اللي ولا هنايا في قبل المدرسة، مدرسة بدر. ها هو في رجع قبالته. انا نشد معكم حتى مدرسة وجا قبالته en face معاه. والمدرسة تتبقى على هاد الجهة. ها هي مدرسة فين هي، والطبيب ها هو فين هو، مستشفى ديال الجلبة. مستوصف. تيجيو الناس تيجيو يجلبوا فيه هنايا. المهم طبيب الحومة راه كلشي تعرف طبيب الحومة، طبيب مخزن، طبيب الحومة، كل واحد وكيفاش كيسميوه. حنا هنا تنقولوا له طبيب الحومة. كان في حدا دار الشباب، حدا السوق، ولاو بدلوه رجعوه هنايا للطبيب طريق رميلات. عاو شويه عليك فرح، حصلتك ياك. ودابا الاخوات حنا غادي نمشيو بحالنا ان شاء الله. المشاهدين ديالي العزاز الغاليين، الله يجعل شي بركه. دابا طاح الليل، الله يجعل شي بركه، الله يجعل شي بركه. جلسنا شويه لعبت فرح، ودابا غادي نمشيو بحالنا ان شاء الله يا ربي. الديوان كلشي شعل صافي، راه سالت الحفله كما تيقولوا. هاد الوريدات شوفوا غزالين تبارك الله، كما كتشوفوا. واحد القهوة وكاين هنايا سناك، الصراحة زوينة هنايا. الدنيا عامرة اليوم، الواحد تيفوج شوية ونخرجوا وليداتنا. وسمحوا لي على الصداع، كاين شوية ديال الصداع. ودابا خوتي انا قررت نوصل للدار، صراحة مشيت بحاليتي، الله يجعل شي بركة. وهنا غادي نختم معكم الفيديو ان شاء الله يا ربي، وغادي نقول لكم السلام عليكم. واللي بقى معايا حتى لهنا الله يجازيه بخير، وشكرا لكم بزاف، والله يرحم لكم الوالدين. يلا خوتي بسلام عليكم، وشكرا لكم بزاف. يلا مع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله.